السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ بخير؟ كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. هذا الفيديو هذا من مرجان فيه ميزات اللي زوينة بزاف، غادي تعجبكم ان شاء الله. غادي نبدا معكم باول حاجة بهاد العصاره ديال الليمون ديال البلاستيك، كتجي في اللون الابيض وفي اللون الكحل، كتجي على شكل هكذا بحال شكل الرخامه، بواحد الثمن اللي زوين بزاف، 5 دراهم. الصراحة الثمن ديالها صدمني، والفيديو كامل زوين كله ميزات. كنتمنى ان شاء الله تشوفوه من الاول حتى الاخر، وما تنساونيش ب les likes ديالكم. وغادي نكمل معاكم. كاينه هاد البواطه هادي اللي البلاستيك ديالها من ديك البلاستيك المزيان بحال الزاج، هادي كبيرة راه فيها ايترو و 800 مليلتر، الثمن ديالها 29 درهم. كاينه هاد البواطه هادي دايرين ليها 8 درهم فاصلة 90. كاين تخفيض كبير في البواطات، خصوصا دابا على حساب رمضان جابوا البواطات في الاشكال وفي الالوان، هكذا الشفافين اللي كيجيو هكذا في هذا الشكل هذا، كاينين بزاف د الاشكال. وكاين هذا الشكل هذا اللي كيمشيو ثلاثة ديال البواطات، كيجي اللون ديالهم شفاف، كنت صورت معكم من قبل، يعني كيجيو هكذا ما كيبينوش، ولكن هادو ثلاثة اللون ديالهم كيجي شفاف بالثمن ديال 24 درهم. كاين هاد المنظمات هادو حتى هما دايرين فيهم تخفيض قليل فاش كنلقاهم تخفيض، هادو اللي مشبكين، اما اللي ما كيجيوش مشبكين راه باقيين بثمنهم هادو، وفي البيض دايرين لهم 49 درهم فاصلة 90. هنا كاينين هاد الزليفات هادو بالالوان، كيجيو زليفات ما كبار ما صغار، الثمن ديالهم 6 ديال الدراهم، كانوا ب9 ديال الدراهم، فيهم الخضر وفيهم ال marron، وكاين اختلاف ما بين الخضرة وال marron، ال marron شوية رطبه، الخضراء شوية حرشه. كاينين هاد الكاسرونات هادو ديال الالومنيوم ماشي inox، هادو حتى هما دايرين فيهم تخفيض اللي زوين بزاف، الثمن ديالهم الاصلي كانوا ب 135 درهم، دابا رجعوهم ب 90 درهم، ثلاثة الكاسرونات. وكاين هاد ال moule هذا، بالنسبة les moules هكذا في مرجان جايبين واحد الكمية كبيرة ديال les moules الصغار الكبار المتوسطين. هذا ها نتوما هذا البيض هذا اللي كيجي متوسط ماشي صغير بزاف، الثمن ديالو 29 درهم. وهذا الكبير هذا راه كبير يعني حجم عائلي، الثمن ديالو 50 درهم، 49 درهم فاصلة 90. وجايبين حتى جليلبات ديال الصلاة، دايرين لهم واحد الثمن اللي زوين بزاف، وحتى ال qualité ديال الثوب رائع، الثوب اللي يعني واخا تصبنوه ما يوقع فيه والو. كنت خديت منهم العام اللي فات بحال هذا الشكل هذا، يعني هذا الثوب هذا الصراحة صدق لي زوين، يعني واخا كنصبنو ما كيوقع فيه حتى شي حاجة. الثمن ديالهم 120 درهم. وبالنسبة للناس اللي ما عزيزش عليهم هكذا الزواق بزاف، راه كاين فيهم الالوان هكذا، يعني الوان simple ما فيهمش ديك قوة الزواق، كاين هكذا في ال rose، كاين في ال marron، كاين في الخضر، كاينين بزاف ديال الالوان. المهم الثمن ديالهم 120 درهم. وكيجي الشال لاصق فيهم، يعني الشال كيجي كبير، يعني واخا غتلصقوا هكذا الشال كتخشيوه في الراس وكتدوروا هكذا الشال وكيبقى هابط على الكتاف. هنا بغيت غير نقول لكم انه كاين واحد التخفيض رائع في هكذا في اللبيسات هكذا على حساب العيد، اللي بغى ياخذ راه دابا دايرين تخفيضات اللي زوينة بزاف. هذا ال pull هذا ديال الوليدات راه ما بانش اللون ديالو، غادي نبعد لكم وغتشوفوا. هذا الثمن ديالو 34 درهم، الصراحة الثمن ديالو كيبقى مناسب بزاف، يعني راه 34 درهم مقارنة مع الشكل ديالو راه زوين بزاف. هنا بزاف البنات كيقولوا لي مشينا لمرجان ما لقيناش المنظمات هكذا ديال الماكياج. دابا صورت لكم من مرجان ديال طريق الرباط اللي كاين في طنجه، ها نتوما هادو اللي وريتكم قبل دايرين لهم 17 درهم. وكاين هاد الشكل هادو اللي كيجيو شوية كبار ما فيهمش تخفيض، هادو الكبار هادو دايرين لهم 25 درهم، ولكن الاخرين 17 درهم، يعني اللي باغيهم راه كاينين موجودين. هاد المنظمات هادو عجبوني، كيجيو غارقين، فيهم ثلاثة الالوان، فيهم الابيض وفيهم ال rose وفيهم ال marron باحجام اللي مختلفة. هادو الثمن ديالهم 19 درهم فاصلة 90، راه كيجيو غارقين، يعني تنظموا فيهم اي حاجة. الصراحة زويونين وكيهزوا يعني كمية كبيرة. بالنسبة لهنا كاينين هاد les coussins هادو ديال الكراسة، هادو لقيتهم بواحد الثمن اللي زوين، حتى هما داروا فيهم تخفيض. غير قبل كنت صورتهم كانوا بشي 24 درهم، دابا رجعوهم ب 17 درهم. بالنسبة لهذه اللي فيها يعني اللي كتجي مخططه. وكاين هاد الشكل هذا، ها نتوما هاد ال rose هذا كيجي في الجناب فيه ال gris، ودايرين الخيط هكذا منين تربطوهم على حساب الكراسة. ها نتوما الثمن ديالهم 19 درهم فاصلة 90. وبالنسبة لهذا الشكل هادو ها نتوما غنوريكم الثمن ديالهم، هادو ب 25 درهم، ولكن الصراحة دوك اللي فيهم الخطوطه زوينين والثمن ديالهم كيبقى مناسب بزاف. كاينين هاد الشبيكات هادو، ثلاثة ديال الشبيكات، البلاستيك ديالهم زوين، كانوا قبل ب 25 درهم، دابا رجعوهم ب 20 درهم، نقصوا فيهم 5 دراهم. وكاينين فيهم الالوان، يعني كاين الابيض، كاين الموف، وكاين الخضر، وكاين يعني كتلقاو هكذا بحال هذا الشكل هذا، يعني كتلقاو هكذا مدخلين فيهم ثلاثة الالوان. هنا لقيت هاد salle à manger بواحد الثمن اللي زوين بزاف، اول مرة كنشوف شي salle à manger بهاد الثمن هذا. الصراحة الثمن ديالها صدمني. الكراسة ديالها صحاحين وثقال، كيجيو الفوق فيهم الحديد والخشب كيجي مغلف هكذا، يمكن واش MDF ما عرفت الصراحة، ولكن زوينين. بالنسبة لهاد الطبلة هذه غنوريكم الثمن ديالها. راه قبل كانت ب 2300 درهم، دابا رجعوها ب 1299 درهم اللي وريتكم قبل، وهذه حتى هي. ولكن الصراحة الاخرى واعرة، الاخرى احسن، انا عجبتني الاخرى. وحتى الثمن باش كانت في الاصل كانت زايدة، يعني كان حتى الجودة ديالها يعني احسن من هذه. انا غير وريتكم يعني هادو جوج دايرين فيهم تخفيض. كاينه هذه اللي كانوا جابوها في بيم، هذه ديال العسل، حتى دابا راها كاينه في مرجان، حتى هي دايرين لها 5 دراهم. اللي بغاها راه دابا حاليا متوفرة في مرجان. كاينين هاد البواطات هادو، راكم عارفين هاد البواطات ديال اطلس زوينين هادو. الثمن ديالهم دايرين 13 درهم فاصلة 90، حتى هما دايرين فيهم تخفيض، كانوا ب 19 درهم. كاين هاد ال rangement هذا راه في الدخول المدرسي كيكون 369 درهم، دابا دايرين لهم 229 درهم. وهادو زوينين بزاف، كتنظموا فيهم كتوبة، كتنظموا فيهم هكذا بحال هكا الالعاب، زوينين بزاف. وراه فيهم بزاف د الالوان من غير هاد اللوان هادو، كاينين بزاف د الالوان اللي هكا يعني محتاج فيهم. راه هاد الوقيته هادي كيكونوا يعني ناقصين بزاف، يعني كيكون ماشي الدخول المدرسي، بلا دخول مدرسي كيكونوا دايرين فيهم يعني الاثمنه اللي زوينة بزاف. هنا كاينه هاد المقله هادي ديال les crêpes اولا بغرير اللي كيبغي هكذا داكشي صغيور. هادو دايرين فيهم تما واحد الثمن زوين، هادو كيجي فيهم ال gris وكيجي فيهم الكحل وكيجي فيهم الباج، الثمن ديالهم 99 درهم فاصلة 90. وصورت معكم كذلك حتى واحد التلفازه لقيتها تخفيض فيها 40 pouces، راها كبيرة، MGS، la marque ديال MGS، ب 2199 درهم. يعني صراحة تخفيض اللي زوين بزاف، ويعني راها كبيرة، يعني 40 pouces راها كبيرة، وقليل فاش كتلقاو بحال دابا هكذا تخفيض في التلفازات. كذلك لقيتهم حطوا هاد الطابيات هكذا ديال الكوزينة، فيهم بزاف ديال الالوان، ال rose، ال beige، ال marron، بالثمن ديال 34 درهم. فيهم بزاف ديال الاشكال وبزاف ديال الالوان، وكاينين حتى الكبار ديالهم، انا صورت لكم فقط هادو اللي صغار. وهنا كنبغي نذكركم دائما ما تنساونيش ب les likes ديالكم، واللي عجباتو القناة مرحبا به والف مرحبا، واي تساؤل واي تعليق على راسي وعينيا غادي نجاوب اي واحد، وغادي نكمل معاكم. هنا لقيت هاد الطبسيل هذا، الصراحة عجبني بزاف وزوين، ماشي زعما صغير، هذا زوين الصراحة الله، يعني كيجي متوسط، الثمن ديالو 20 درهم. وها نتوما الشكل ديالو، غير هاد الشكل هذا راه كاين واحد الشكل كيشبه له ديال سبايدر مان، تحت فيه مرسوم سبايدر مان، راه الثمن ديالو زايد، ولكن هذا دايرين له 20 درهم. كاينين هاد الطبيصلات هادو كانوا ب 13 درهم، بقاو فيهم صراحة غير جوج، هذا والاخر ديال الاناناس، بالثمن ديالهم الاصلي 13 درهم، ودابا داروا فيهم تخفيض رجعوهم ب 10 دراهم. وهنا كتسالي الجولة ديالي، كنبغي نقول لكم شكرا لكم على المتابعة، والى فيديو قادم ان شاء الله.